تخيل انك تسمع حوار او مقطع صوتي او كلام يهمك وحولك ازعاج يخرب عليك. هذا بالضبط الشيء اللي تستخدمه وسائل الاعلام لصرف الاهتمام عن موضوعات كبيرة ومهمة. Announced with a news flash at 4:41, that's just a few minutes ago, that Diana, Princess of Wales, has died, according to British sources. في 31/8/97 انفجعت بريطانيا بوفاة أميرة هذا القصر بحادث سيارة في باريس، ولأن الأميرة ديانا كانت طليقة ولي عهد بريطانيا وفي توتر بالعلاقة، فأصابع الاتهام طالت الأسرة الحاكمة. حادثة كبيرة فرضت نفسها على العالم، وغضب وتعاطف شعبي مع الضحية خلت وسائل الإعلام تبث كمية كبيرة من المعلومات والتغطيات تسببت في إغراق القضية وبالتالي تمييعها. I think the media was very unfair just because they followed that important figure rather than the people. And people were criticized. They said that the people were not just simply were compassionate, that the people expressed their sorrow, that the people were simply hysteric. It was called hysteria. And I think that was a wrong word. أخطر أساليب الإعلام في التضليل لما يكون عندك موضوع شاغل الرأي العام والإعلام مو قادر إنه يتجاهله، فيستخدم أسلوب نشر كم هائل من التفاصيل بغض النظر عن مدى صحتها، بحيث هالشيء يضيع الحقيقة وسط زحمة المعلومات، على قاعدة إن الكمية تغرق النوعية، وبالتالي يملل الناس ويدفن القضية قدام عيون الكل. هذه هي الضوضاء الإعلامية، أوسع إذاعة دولية انتشاراً، BBC العالمية اللي تبث برامجها ب40 لغة بما فيها اللغة العربية. انتقل دعمها المالي من وزارة الخارجية البريطانية إلى أموال الضرائب في المملكة المتحدة من عام 2014، يعني نفس مصدر تمويل الBBC الأم أو المحلية. التقينا محمد رضا صحفي في BBC العربية في منتصف الليل بسبب ظروف دوامه، عشان نعرف ليش وسائل الإعلام لما تنقل خبر أو معلومات مغلوطة ما تصححها لما يتبين عدم صحتها. الأساس الإعلامية زي ما اتفقنا هي إذا كانت موجهة أو مملوكة لدولة معينة، فبالتالي هي قصده بنسبة كبيرة إن هي تنشر الخبر الكاذب. إذا حصل كده هم مش هيعتذروا. الحاجة التانية هي القانون في الدولة. أنا قلت لك إن أنت عملت خبر سيء عنك، أنت ممكن ترجع عليا بمحكمة، وبالتالي لو أنا يعني ضامن إن أنا هطلع من القضية، يعني أنا مرتاح في اللي أنا بعمله بغض النظر، ده معناه إن أنا مش هعتذر عنه. شلون الناس العاديين المشاهد البسيط يقدر يميز بين الأخبار الصحيحة والأخبار المغلوطة والمضللة؟ يعني برضو المشاهد في الحالة دي محتاج إن هو يبذل بعض المجهود عشان يتأكد من صحة الخبر هو نفسه، وبالتالي الخبر صحيح إذا تأكد من كذا مصدر. إذا لم يتأكد من كذا مصدر فالخبر يعتبر في وجهة نظري أنا الشخصية والمهنية غير صحيح. ليش لازم المواطن البريطاني يدفع تكاليف مؤسسة إعلامية يستفيد منها ناس في دول ثانية؟ وقبل هذا ليش الخارجية البريطانية كانت تمولها؟ So having this channel, I think it helps a lot about exposing like the culture of the UK, like the way they think, the politics, this kind of thing, right? I personally think that's very, very useful. BBC should be
impartial. It should be acting in the interest of everybody it represents. So therefore, the money that they are getting to present that material, or whatever it may be, should be in the interest of everybody. So therefore, I don't disagree with it. I might not agree what they're saying, but I don't disagree with the principle of the BBC's, news position. Stuff that goes on TV is not always reliable because they're just earning money with the news. That's why we need to find other sources where to, for information, because most of the time what's in TV might be manipulated by someone above. في مقابل هذا السيل من الأساليب الإعلامية المختلفة للتأثير على الرأي العام، جهد فردي بسيط باستخدام رسومات بسيطة قدر يوصل رسالة عميقة ومؤثرة عن قضية تعرضت لمختلف الأساليب الإعلامية بهدف طمسها. ناجي العلي. ناجي العلي دفع حياته ثمن رسومات كاريكاتيرية ما زالت أيقونة مؤثرة للقضية الفلسطينية. يقول الفيلسوف الأمريكي نعوم تشومسكي: حافظوا على اهتمام الرأي العام بعيداً عن المشاكل الاجتماعية الحقيقية، اجعلوه مفتوناً بمسائل لا أهمية لها. رؤية تشومسكي أن وظيفة وسائل الإعلام هي إلهاء الجماهير عن الوصول إلى معلومات عن القضايا الهامة والترويج لمصالح الفئات المسيطرة في المجتمع. بالنتيجة المتلقي هو الضحية اللي تتصارع كل وسائل الإعلام لشد انتباهها، فالأموال اللي تصرف في التأسيس والإنتاج والمرتبات والتسويق علشان عيونك تشوف هذه الرسائل اللي يمكن تخليك تبتسم أو تتضايق أو حتى تنفعل، لكن كثرتها أكيد راح تخليك تستسلم. دمتم بخير.